اهلا بكم فيديو جديد سنقوم بعمل فكرة لزيزة او تعليقه لكريسمس بطريقة صحلة جدا و بسيطة جدا والنتيجه ستبهركم ان شاء الله اول حاجه ورقة من الكمبيوتر عليها شجرة السنه شجرة الكريسمس سألزقها على الفون بليتر وفرغها بنفس الطريقة اللي احنا متعودين عليها سألزقها من على الاطراف تمام؟ وهبتدي ان انا قصها وحمشي على حدود الصورة بالزبط اهو شايفين نفس الطريقة بقى دي هعمل آآ الفين اتنين وعشرين بالانجليش وهعمل كمان هابي نيو يير برضو بنفس الطريقة دي هي كده الارقوم وصدو فرغت الفين اتنين وعشرين فرغت نجمة كمان وهابي نيو يير وبصوا بقى هعملها ازاي اول حاجة ده شريط من استاتين هاخد كده قطعة منه تمام؟ وهبتدي ان انا نلزقها على الشجرة من قدام طبعا هتقول لي ازاي هنعلقها كده هوت وهي هتبقى من منظر ده مفروض تبقى من ورا لا لا خالص هنعلقها كده هنلزقها كده من قدام بالطريقة ان انت شايفينها دي وهجيب النجمة هلزقها كده فوقها او بصوا ادالك ولا من قدام ولا من ورا باين خالص ايا كده في النص بالضبط او شايفين؟ بين النجمة وبين الشجرة بعد كده هرتب بقى هكتب كلمة هابي نيو يير بصتي عشان تمشي بالحروف بالضبط تمام؟ تبقاش حرف طولع وحرف نيزل هتحط المصطرة وتعمل المصطفات بتاعتك على قد المصطرة هبصوا عندي الكلمة ولا حرف طولع ولا حرف نيزل بصوا بتحط المصطرة كده وبتبتدي ان انت تلزقي الكلمة عيدي خالص على هبدأ اكتب كلمة يير برضو هنا تحت هبتدي ان انا لزقها سوري بصوا كلمة نيو كانت عايزة تطلع فوق كده شوية معلش وانتو بقى بتعملوها بقى اخدوا بالكو تلعوها فوق سنة عشان كلمة تير حاصلا هي قريبة من كلمة تير قوي هاجيب بعد كده بقى قطعة برضو من الفون بليتر من نفس اللون اللونها اخضر وحالزق عليها 2022 وحبتدي بقى ان انا اقص كده بصوا قصة عشوائي كده حيث ان هو اي ديها اي شكل هاجيب كمان قطعتين من شريط الساتين عشان هعلق آآ 2022 على الشجرة بصوا دول قطعتين من شريط الساتين اللي اتنين لازم يكونوا قد بعض بالزبط عشان ما تطلعش ايه معوجة كده وواحدة طلعة وواحدة نازلة بصوا طبعا كل شغلك بالمسطرة كده هتطلعي النتيجة روعة اهو بعد ما ثبتها بصوا بقى الشكل شايفين شكلها وواق حلو ازاي انا كده خلاص خلصت الفيديو بتايبتها النهاردة اتمنى يا رب بالفكرة بتاعتيت نهاردة كونا عقويكو قدرتوا ان انت تستفيدوا منها ما تنسوش تعملولي لايك وشير وتشتركوا في قناة الوصة واشتركوا وتفعلوا القرص اشوفكم على خيال الفيديو لگا يما فكره قديده وواحدة